الاول بص عليها شوف فيها مصوره ولا لا. والله ما انا عارفه اللي نابها. اما ياما انا داخله لك بالوكله اهو. الحمد لله. خش يا همام، خش يا همام. تعالي يا جميله، زادوا زادوا ورقتين، وكل ما افردهم والمهم يزيدوا ورقتين. بس بعد ما تحايل على ديالي ياما. حرام عليكي ياما، حرام عليكي، فضحتينا وجرستينا. تعرف يا مرة مخلولة انتي، لو عقلك ما ردش في راسك مرة تانية انا هعمل فيك ايه؟ هتويكي هتويكي، ومحدش هيعرف لك طريق جرة. تفكريني مخلولة؟ ليه مش عايزين تصدقوا ان عفريت يا ابو اللي خدهم؟ كان بدل ما سرق الفلوس كانت شاطر على المرة اللي قتلته. انت اش دراك انها مرة مش راجل؟ لو كان راجل ما كانش عمي عطاه الامان، عشان كده لازم أن تكون مرة هي اللي غدرت بيه، ومش بعيد تكون امك عشان كده تخوتك. خد عدت دول يا همام علشان ما بعرفش عد وبتخلبط. شوف لي شوف لي زادوا قديه. يا ام حرام عليكي، احب على يدك. دياب دياب بيقول لي وانا بلاقوم ينفشوا كل ما نحايل على دياب الفلوس بالزيت. شايفة يا جميلة؟ زادوا ورقتين. شايفة؟ زادوا ورقتين، زادوا ورقتين. يوه ده انت فوتتي على الاخر. شوفي لك حل في امك، انا ضحكت. دياب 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 بيقول لي بلاقيهم ينفشوا. شايفة يا جميلة؟ تعالي تعالي عدي معايا، عدي. وحشتيني قوي قوي يا نسمة. أنا قلت هعملك وحديك، يمكن أعصابك تروق شوي. عمري ما حسيت بالوحدة قد الكام يوم اللي فاتوا، كأني كنت طول عمري عايش معاكي مرة واحدة اتحرمت منك. يا سلام، واللي مرته متوحشاه يعملها كده من غير سؤالات؟ كنت بسأل عليك شمس كل نهار، ببعت لك السلام مع كل نسمة، أقول لها نسمة العليل روحي الأحلى نسمة، ملسي على خدها وقولي لها جوزك مستنيكي. قالت لك؟ قالت لي وديني جيت. عاوز ايه؟ عايز عمر يا باشمهندس عمر تعملين لك كوبايتين شاي انا وعمك ناجي. لا تعمليش يا حسابي في الشاي يا بنت الغوالي. اسمع، تخلي الشنطه دي عنديكم وانا اروح اطلع على الزرع وارجع. خد بالك الشنطه دي فيها فلوس، هجيب كد ساعتين وهتكون نسمع عملت لنا لقمه ناكلها لما ارجع. يلا سلام. سلام يا عم ناجي. لقمتين اجهزها دلوقتي، هي حتة جبنة وكم حبة طماطم والسلام. بياخد أكتر من ساعتين. شوفي بقى، هم نطلع الطماطم ونطلع الجبنة من البلاص، دي حكاية عايزة وقت. وعمك ناجي كله نظر. جرى لك يا راجل؟ يا الهم اللي في الطهول يا ابوي، أنا ما أقدرش أفوت ولا أهرب منه. ترى عاملة إيه يا مرهان في الهم اللي في الطهول كان كمان؟ أنا طلبتك يا